يعني انت هسه بيش تقارن بالاغاني الوطنية، بالاعمال الوطنية؟ مستحيل ملحن لحن بقد اعمال وطنية. يا عراق يومك هاليوم، يا عراق شد حيلك قوم. بالاعمال الرياضية مستحيل ملحن عنده اغاني ضربت رياضية بقد. نجي على العاطفية ايضا مستحيل. هذا يعني احنا تسوي تعداد وانت تعرف. احضني وبيد غزال رجالي مثل الاول، عايفني وهجرك طوال وانا اروح الوان. والله باوع، انا احكي لك، يعني انا بالنسبة لي انا تعبت اكثرهم، فاخلي نفسي الاول.